Bon, dis normalement. D'accord. Donc, صح جبتكم الكل. صح جبت نادية. عايشك يعطيك الصحة. كما تعرفوا عاملين سيري متاع workshops في رمضان. شاك سومين عندنا ان تيم سبيسيفيك. السومين اللي فاتت كان عندنا اليو اي يو اكس مع سيت سومين عندنا الماشين ليرنينغ ان بارتنريا مع داتا كولاب. وباش كمل تحكي لنا نادية على سو دومين واللي هو بروفون واللي برشا عباد يحبوا يتعرفوا عليه ويتعرفوا على لي ديتاي نتاعو الكل. دونك نخلي الكلمة نادية. باهي نعرف روحي. أول حكاية اسمي نادية سبعة، نقرا en première année d'ingénieur en génie logiciel في الإنسات. Je suis membre de département recherche نتاع Data Collab و département IT زادا اللي هو يعمل tout ce qui est développement web et mobile. Je suis membre de l'I3E INSAT, de l'ACM وبرشا حاجات في الإنسات. واليوم باش نعملوا مع بعضنا الوركشوب introduction to machine learning اللي هي أول سيسيون في 3 سيشنز باش يصيروا نورمالمون الجمعة هذه، وإن شاء الله نوصلوا نفهموا بعضنا الماشين ليرنينغ اون جينيرال على شنو نحكي. اون كومونس. باهي هاي. اوكي دونك باهي دونك اليوم باش نعملوا ان شاء الله انتروداكسيون للماشين ليرنينغ. عرفت بروحي سي بون. باهي اول حكايه لازم نفهموا علاش احنا تعدينا الماشين ليرنينغ. عدينا الماشين ليرنينغ على خاطر pour un problème X عندنا دو سوليوشن، يا نخدموا بالكمبيوتر ساينس القديم يا نعملوا ماشين ليرنينغ. شنو معناها كمبيوتر ساينس القديم؟ اللي هو فيه برشا دي ديفلوبور يكونوا برشا نورمالمون دي ديفلوبور يستعملوا اللوجيك نتاعهم. كونتر في الماشين ليرنينغ عندنا مش برشا généralement des data scientists و artificial intelligence engineers وكل، اما ما همش برشا. يستعملوا داتا سيت، يلزم تكون عندهم داتا سيت ويلزم يكون عندهم اون باز ماتيماتيك والا معناها ان ريزونمون كي سو باز سور لا ماتيماتيك، على خاطر ماهوش نفس الريزونمون في الكمبيوتر ساينس القديم وفي الماشين ليرنينغ. به دونك باش نوصلوا في الكمبيوتر ساينس باش نوصلوا في الماشين ليرنينغ نتحصلوا على un résultat qui est beaucoup plus intéressant في un nombre de fonctions qui est beaucoup plus réduit. كيف ما تشوفوا مثلا نوصل un résultat ياسر محلاه في 14 fonctions اللي هو ينجم يصير بالكمبيوتر ساينس في 200 fonction ولا أكثر. علاش في الماشين ليرنينغ لو نومبر دو فونكسيون اقل؟ على خاطر فما برشا دي ديتاي دامبليمونطاسيون اللي ما كنتش تشوفوا فيهم، اللي هما اللي يصيروا في لي ليبراري والحاجات اللي معناها السو لايرز اللي هما ما يتراوش واللي تنجم تكون ما تعرفش شنو فيهم. وما هو معناها إلي بريفيرابل بيان سور باش تفهم هو شنو بلاه يعمل باش نجم تو اوبتيميز الخدمه نتاعك. فما ديجا سالتني من بكري اسلام قالت لي شنو الفرق بيناتهم. فما برشا دي نوسيون في الداتا ساينس، فما داتا ساينس، فما الفيلد of artificial intelligence، فما الماشين ليرنينغ وفما الديب ليرنينغ، والكلنا ان سارتان مومون فهيتنا غلطنا فيهم وما عرفناش شنو الفرق. كيف ما تشوفوا لهنا داتا ساينس هي كل شيء هذم الكل. الارتيفيشال انتليجنس فيه فيلد ماشين ليرنينغ وفيه في الفيلد ماشين ليرنينغ فما فيلد اخر اسمه ديب ليرنينغ. اتوا نشوفوا شنو لا ديفيرونس انتر الاي اي الارتيفيشال انتليجنس والماشين ليرنينغ والديب ليرنينغ. هذوما ساعة دي ديفينيسيون اللي باش تلقاوهم بارتو، اما مش بالضروره بنفس اللوجيك ولا مش بالضروره بنفس الكلام، على خاطر ما فماش ديفينيسيون فريمون اللي اكاهو معناها هذيك هي. فما دي انتربريتاسيون للحاجات هذوما، اما الكلهم بلوز او موان يدوروا على نفس الحاجه.
artificial intelligence it means getting a computer to mimic human behavior in some way. شنو معناها؟ معناها احنا نحبوا الكمبيوتر متاعنا يعمل معناها behavior يشبه البيهيفير اللي يكون باش يعملو الإيمان، مش في السنس متاع الأفلام اللي باش يولي يقتل عباد ولا يجري وراهم ولا لا، مش هذيك الجملة، أما في سنس إنه يخدم معناها دي سيرفيس للعباد كيف ما يكون يعمل ان اوتر هيومان، كيما مثلا لي جو اللي تكون تلعب مع الكمبيوتر، تلعب مع الكمبيوتر في جو ديشيك، معناها هو يميميك بالضبط البيهيفير نتاع ان هيومان. الماشين ليرنينغ هو سبسيت من الاي اي، وهو it consists of the techniques that enables computers to figure things out from the data and deliver AI applications. شنو معناها؟ معناها كي باش تقول ماشين ليرنينغ يلزم عندك داتا، كي ما عندكش داتا سيت بالحق ما تنجمش تعمل ماشين ليرنينغ، لازم يكون عندك داتا اللي هي تدخل ان انتري، ويكون عندك ان موديل في الوسط هو اللي يخدم معناها البروغرام تاعك، ويكون عندك الاوتبوت اللي تحب عليه ولا تحب تبريدكتيه. نفهموا بالضبط مبعتلكش شنو نقصد بالكلام هذا. الديب ليرنينغ هو سبسيت من الماشين ليرنينغ في حد ذاته، اما هو سبسيت that solves more complex problems. الحقيقه الديب ليرنينغ يستحق اكثر مات، يستحق بالحق برشا مات، و يحل مشاكل اصعب برشا من الماشين ليرنينغ، كيما كل ما هو متعلق بالكمبيوتر فيجن، كيما الان ال بي، كيما برشا حاجات ما تنجمش تخدمها جوست بالماشين ليرنينغ. والديب ليرنينغ يلزم سيانس وحده يتفسر وحده، على خاطره مش سيانس بوكو دو سيانس، على خاطره كاسح على الاخر. به هذه زاد اون اوتر انتربريتاسيون عملتها اوراكل كيفاه على الثري باراديغمز هذوما، نفسهم بلوز او موان. ونحب ولهنا باهي نفسروا في علاش احنا نعملوا في الماشين ليرنينغ ولا في الاي اي اون جينيرال. البوت الاساسي نتاع الماشين ليرنينغ هو interpreting the past and present to understand what's going on and to take decisions. معناها عندنا trois objectifs plus ou moins، إن نفهموا إن ننتربريتيو وناناليزيو الباسي مع الداتا سيت اللي عندنا من الباسي، باش نفهموا توا في شنو اللي يصير وباش نبريديكتيو، دونك ناخذوا دي ديسيزيون على اساس البريدكشنز اللي احنا باش نعملوهم ولا اللي المودلز ولا الالغوريثمز نتاعنا باش يعملوها. لهنا مثلا فما اكزامبل نتاع الميمون فيسبوك هذا، فما الباج لايكس، فما البوست ريتش، وفما الانجيجمنت. علاش لي زانفورماسيون هذوما ياسر مهمين، واي عبد يعمل ما نعرفش ماركتينغ وكل يلزم يعرفهم ويفهمهم بالباهي، على خاطر يخليوك تفهم شنو صار قبل، تفهم علاش البوست اللي هبط في الاور هذيك ما خداش برشا لايكس، ودو بلوس تعرف وقتاش تحط البوست نتاعك، والا تعرف البوست نتاعك قداش عنده عباد انجاجي وقداش باش يكونوا عنده عباد انجاجي كيف تهبطوا. سا سي تري امبورطون. الماشين ليرنينغ تيم جينيرال فيه supervised machine learning والunsupervised machine learning. والsupervised بيدو فيه الكلاسيفيكيشن والريجريشن، والunsupervised فيه الكلاسترينج والاسوسيشن. فما اكثر من هذو، ما هذوما الحاجات المعروفين على الاخر في السوبرفايزد والانسوبرفايزد واللي نستعملوهم ديما. وماذا بيكم كي باش تدخلوا للدومين هذا تفهموا شنو هما الحاجات هذوما، على خاطر سي تري امبورطون. supervised learning as a hint باش تشدوا في مخاخكم شنو هو supervised learning. هو كأنه انت في كلاس خرجت للتابلو ولا هي كتبت السوليوشن نتاعك، ومن بعد خزرت للبروف نتاعك ولا السوبرفيزور نتاعك قلت له مسيو صحيح ولا لا، وهو باش يقول لك اي صحيح لا غلط. كيف supervised learning عنده ليبل، معناها عنده كولون في الاخر في الداتا سيت، قل له اسكو البريديكسيون مثلا اتس ا كات ولا اتس نوت ا كات، على خاطر نستحقوا انه الموديل نتاعنا يتعلم ويقدم بالباهي في التريننج نتاعو باش ينجم يبريدكتي في الفيوتشر
سورتي معناها الاوتبوت نتاع حاجه جديده ما يعرفهاش. Supervised learning is where you have input variables x and an output variable y, and you use an algorithm to learn the mapping function from the input to the output. باش نعاودها. Supervised learning is where you have input variables x اللي هما باش يكونوا ديكولانت في الداتا سيت نتاعك اللي هما يتسموا features الانبوت and an output variable y, and you use an algorithm learn the mapping function from the input to the output. معناها انت تحب الالغوريثم نتاعك يطلع الفونكسيون اللي تخلينا اللي خلاتنا في التريننج الكل من الانبوت خرجنا اوتبوت. في المات هذه نعبروا عليها بالفونكسيون هذيك اف دو اكس ايكال اي. الاف هو الموديل نتاعنا، الاكس هي الانبوت والواي هي الاوتبوت. السوبرفايزد ليرنينج نستعملوها على الاخر approximate the mapping function so well that when you have a new input data x you can predict the output variables y for that data. كما قلت لكم مثلا نراني الموديل متاعي على تصاور باش يعرف من التصويره اسكو فيها قطوس ولا لا. نحب كي ياخو اليوتيليزاتور نتاعي تصويره جديده ويقول اسكو هذا قطوس ولا لا، نقول له اي قطوس لا مش قطوس. هذاك البيت نتاعو الجينيرال. بيان سور نعرف السوبرفايزد فما الكلاسيفيكيشن وفما الريجريشن. نبداو بالكلاسيفيكيشن. Classification problem is when the output variable is a category such as red, blue, disease, no disease, 1, 0. المفيد c'est une catégorie. كيف لهنا l'exemple متاع الكلاسيفيكاسيون شا et chien. يجيه input جديد يقول اسكو هذا شا اسكو هذا شا ولا اسكو هذا شا. وكما تشوفوا في لي شا باش تلقى شا على خاطر بيان سور ماهوش بارفي، هو ماهوش باش يجيبهم الكل صحاح. سا ديبون من الاكيرسي نتاعو بيان سور، اما ماهوش باش يجيبهم الكل صحاح. كيف تلقى في لهنا بين الكاتس باش تلقى فما دوغز. اكزامبل اخر نتاع كلاسيفيكاسيون اللي هو نعرفوا به will it be cold or hot tomorrow. cold, hot, warm هذوما ce sont des classes. donc هذاك علاش نسميوها classification. Par contre, regression problem is when the output variable is a real value such as dollars or weight or whatever. مثلا باش نفهموا الفرق بين هذا والكلاسيفيكاسيون نفس الاكزامبل نتاع قبيله يولي الكاستيون تتبدل تولي what is the temperature going to be tomorrow. معناها حاجتي غيال، نجم يكون الويت، نجم يكون البرايس نتاع الدار، نجم يكون اي حاجه. المفيد سي غيال. دونك هذا هو السوبرفايزد. هذا هو السوبرفايزد. نعرفش اسكو عندكم دي كيستيون ولا لا. الحقيقه لهنا ما نجمش نشوف. لا ما فماش دي كيستيون. اوكي نجم نرجع. في الانسوبرفايزد ليرنينغ على عكس السوبرفايزد ليرنينغ عندنا unsupervised learning اللي هو where you only have input data x and no corresponding output variables. تقول لي مالا شنو باش نعمل بيه؟ شنو يعني عندي x عندي دي كولون en entrée وما عنديش output. شنو البوت نتاع unsupervised learning؟ unsupervised learning نستعملوه على الاخر. However, the goal for unsupervised learning is to model the underlying structure or distribution in the data in order to learn more about the data. شنو معناه؟ معناها نلقاوها برشا ولا نستعملوه برشا unsupervised learning في اللي داتا سيت نتاع لي ماغازان. مثلا الكلنا نعرفوا اللي لي فاكتور اللي في الاخر يطلعون يدكم في الكاسه الكلنا نقراوهم ونطيشوهم. اما لي ماغازان اللي يستعملوا الاي ان جينيرال عمرهم ما يطيشوهم بالنسبه ليهم، على خاطر بالنسبه ليهم سو سون دي دوني. شنو معناها دي دوني؟ معناها هو كيف ياخو اون فاكتور ولا ياخو اون فاكتور ويراه انت شنو شريت ينجم يعمل برشا دي انتربريتاسيون ويوصل برشا حاجات من قضيتك انت كل نهار ومن قضيتنا احنا اون جينيرال كل نهار. باغ اكزومبل يلزم نعرفوا اللي كيف تدخل انت لان ماغازان ما تلقاش مثلا سراج نتاع دي شوسيت دي شوسور سامحني وتلقى بحذاه لي بات. ما تصيرش عمرنا لا نلقاو بحذا لي بات مثلا
الفحات، وإلا نلقاو بحذاهم كسكسي وإلا روس. علاش؟ على خاطر بالليزاناليز وكل عمرك لا تلقى عبد، بون مش عمرك أما ما تصيرش ديما، ما تلقاش عبد دخل باش خدا برشا مقارونه وكل وخدا معاه السراج، ما فماش غولاسيون اونتر لي دو كولون هذوما في الداتا سيت والا اونتر لي دو فيتشرز هذوما اون جينيرال. مش كان هذا باش نشوفوا بالضبط، باش نشوفوا كيفاش يستعملوا في الانسوبرفايزد ليرنينغ. هنا فما كومباريزون صغيره بين supervised learning والانسوبرفايزد learning. في السوبرفايزد يكون عندنا input داتا فيها جوست دي با، يدخلوا الموديل نتاعي وانوتاسيون these are apples. الانوتاسيون معناها بون في لي داتا سيت اللي نستعملوهم احنا اون جينيرال الانوتاسيون تكون في الاخر الفيتشر اللي هو مثلا 1 كي تبدا بوم والا 0 كي تبدا ماهيش بوم، هكا يسمى انوتاسيون. وفي الديب ليرنينغ وفي الكمبيوتر فيجن انوتاسيون تتسمى حاجه اخرى. اما لهنا هذا شنو نقصد بالانوتاسيون؟ عندنا annotations وعندنا input data. يدخل الموديل نتاعي يراني عليه، والموديل نتاعي كيف ما تشوفوه سي بون سي ان موديل هاكا عمل الافكار نتاعو الكل امور مريقله. كي باش تجي اون اوتر بوم هو باش يعديها على الموديل وباش يبريديكتي باش يقول يس اتس ان ابل اللي هي نورمالمون باش يعبر عليها بان في في الكولون الاخرانيه اللي هي تسمى الليبل. في الانسوبرفايزد ليرنينغ يكون عندنا داتا كيف من هكا مخلطه، تفاح وبنان وخوخ وبرشا حاجات. الموديل نتاعي شنو البوت نتاعو؟ انه مثلا يحط البنان الكل مع بعضه والا التفاح الكل مع بعضه، والا انه يحط مثلا البوم والخوخ مع بعضه كي يبدا يلوج على حاجات لونها احمر. هذا هي الفكره اون جينيرال، تصور مفهوم به. عندنا في الانسوبرفايزد ليرنينغ عندنا الكلاسترينغ وعندنا الاسوسيشن. الكلاسترينغ هو الاكزامبل اللي عطيته توا برك. A clustering problem is where you want to discover the inherent groupings in the data such as grouping customers by purchasing behavior. مثلا هنا في القفة عند ينجم يعمل لك clustering by color by shape by size. في دوتر داتا ينجم يخدم برشا على الكاستمرز كما ما نعرفوا ياسر نخدموا على الكاستمرز في الماركتينغ وكل كان نعملوا سيغمونتاسيون تاع لي كاستمرز على حسب هما قداش يصرفوا، على حسب قداش يجيو، باش نعرفوا لي كليون فيديل، باش نعملوا لهم دي زوفر باش يشريو حاجات اخرين، حاجات كيف من هكا. الاسوسيشن باغ كونطخ البرانسيب نتاعها هي وقت اللي مثلا ان كليون يدخل ويشري كوش بيبي سي بروبابل اللي هو باش ياخذ معاه لانجيت دو بيبي. هذا البرانسيب. an association rule learning problem is where you want to discover rules and describe large portions of your data such as people that buy X also tend to buy Y. هو بالضبط الفرق بيناتهم. الكلاسترينج عندنا داتا تدخل نقسموها اللي لونه ازرق واللي لونه احمر واللي لونه ازرق فاتح. contre l'association est un principe اخر carrément اللي هو يحب يلقى دي غولاسيون entre الفيتشرز اللي عنده. الكلاسترينج نحب نقسم الفيتشرز اللي عندي، والاسوسيشن هي نحب الكليون اللي يشري الحاجه هذيا شنو باش يشري بعدها. عندنا زاده السيمي سوبرفايزد. هذا يبدا فيه شويه ليبلد معناها شويه سوبرفايزد، خاطر سوبرفايزد كيما قلت لكم عندها ليبل في الاخر اللي هو يكون فيه البريدكشن، وشويه ولا برشا انسوبرفايزد معناها ما فيهوش بريدكشن. هذاك في الكام نتاعو هذاك نستعملوا السوبرفايز والانسوبرفايز تكنيكس باش نجموا نلقاو حل فيه. نجموا زادا نقسموا السوبرفايز نحطوه وحده نخدموا عليه وحده، والانسوبرفايز نخدموا عليه وحده. نجموا الانسوبرفايز نعملوا له احنا ليبلينغ ونصرفوا. معناها هذه هي الايدي اون جينيرال. جوست باش نشوف ماشي سؤال على خاطر ما نجمش نشوف هكا ما فهمتش. نكملوا. دونك توا وصلنا للبيست ماشين ليرنينغ الجوريثمز. باهي سنة باش ما نفوتكمش برشا معلومات نعاود نريكابي. هاي ريكاب.
فهمنا اللي عندنا ماشين ليرنينغ اون جينيرال، عندنا سوبرفايزد ماشين ليرنينغ، عندنا تحته كلاسيفيكاسيون، ريغريسيون، unsupervised تحته clustering association. يلزم تفهموا، يلزم كي تجيكم داتا سيت تطرحوا انتم السؤال على رواحكم وتقولوا هذا شنو البروبليم، هذا شنو التيب نتاعو، اسكو هو supervised ولا unsupervised ولا اسكو هي classification اسكو هي clustering. على خاطر كل حاجه من هذوما عندها لي تكنيك نتاعها، ولو فات اللي انت تستعمل تكنيك في بلاصه اخرى، معناها تكنيك نتاع حاجه في حاجه اخرى، دون لا بلوبار دو طون باش يعطلك ومش باش يعطيك اكورسي عاليه، على خاطر ديجا العباد تعمل دي ريشيرش وكل باش في الاخر تقولك راهو في الحاجه هذيا ماذا بيك تستعمل الحاجات هذوما. نجم بيان سور يصيروا دي زيكسيبسيون اكيد، اما en se basant sur les recherches il vaut mieux بالحق انت من اول ما يجيك البروبليم تفهم انت شنو تحب توصل للبروبليم هذا اون جينيرال وتحدد له التيب نتاعو باش نجم انت تستعمل الموديل. الموديل شنو معناها موديل؟ احنا في الماشين ليرنينغ عندنا انبوت داتا وعندنا اوتبوت. عندنا اوتبوت حاجه نبني مثلا نحكيو في السوبرفايز احنا دابا عندنا حتى في الانسوبرفايز فما انديريكتومون اوتبوت باش يكون لي كلاسترز وكل ما مش اوتبوت اللي هو الليبل. به عندنا انبوت وعندنا اوتبوت وبينات الانبوت والاوتبوت فما كالاف الفونكسيون اللي بيناتهم اللي هي باش تربطهم. الفونكسيون هذيك elle se base sur des algorithmes اللي هما هذوما اللي باش نشوفوهم best machine learning algorithms best in general. فما انت ما تنجمش تقول best en general، ما تنجمش تقول best هكاك وفي المطلق، على خاطر البروبليم عنده الجوريثم اللي يعطي سوليوشن اوبتيمال نتاعو. معناها هذوما المعروفين بالباهي على الاخر. الماشين ليرنينغ فيه الكلاسيفيكيشن، ريغريشن، فيه هي الريدكسيون دو ديمونسيون، فيه الكلاسترينغ، فيه الكولابوراتيف فلترينغ باش نشوفوهم زاد هذوما، وكل واحد فيهم من هذوما مثلا عنده دي الجوريثم اللي هما نستعملوه برشا فيه، باش نشوفوهم بالواحد بالواحد. الكلاسيفيكاسيون قلنا البرانسيب نتاعها هي identifying which category an object belongs. مثلا des exemples نجمو نستعملو فيهم الكلاسيفيكاسيون: spam detection، diagnostic نتاع لي ديابيت، text labeling، هذوما حاجات بروبليم نستعملو فيهم الكلاسيفيكاسيون. لي زالغوريثم المعروفين في الكلاسيفيكاسيون ملي لي زالغوريثم المعروفين فما اللوجيستيك ريغريشن. اللوجيستيك ريغريشن صحيح فما كلمة ريغريشن أما لي راه ماهوش ريغريشن الآخر. ريغريشن الآخر برانسيب تحته تلقى دي زالغوريثم أخرين كيما اللينير ريغريشن، جوست هذا اسمه لوجيستيك ريغريشن. لي كاركتيرستيك نتاع اللوجيستيك ريغريشن اللي هو فاست ترينينغ، معناها في ساعة ما يتريني على الداتا نتاعو، اللي هو linear model. معناها linear model معناها الفونكسيون ماتيماتيك نتاعو اللي نحكيو عليها الاف هذيك سي اون فونكسيون لينيير. و classes expressed in probabilities. شنو معناها؟ معناها يعطيك لي probabilité. لي probabilité نتاع انه يكون ابل، لي probabilité نتاع انه يكون بنانا مثلا، تبدا هي بوم مثلا ولا ابل، يقول لك مثلا 0.9 probabilité انها تكون ابل، 0.1 probabilité انها تكون بنانا مثلا. وانت بيان سور على حسب الكونديسيون اللي حطيتها نجم تقول له كان انت وصلت لقيت البروبابيليتي اكثر مثلا من 90 سي بون، نجم نقول اني سي بون هذاك غارونتي اللي هو الحاجه هذيك. ديبون انت والكود اللي باش تكتبو من بعد لكشي. فما سيبورت فيكتور ماشينز اللي هو معروف سو لو نون اس بي ام، يقولوا له بيست سوبرفايزد ليرنينغ الجوريثم. يقولوا مش بالضروره بيست، نعاودوا اللي هو سا ديبون من الكام تاعك، اما في برشا دي كا الاس في ام عطى دي ريزولتا باهيين. It is effective. It is more robust to outliers than logistic regression. معناها more robust to outliers معناها الاوتلايرز هما شنو معناها؟ معناها بالضبط خلينا نعطيكم اكزامبل. مثلا في البوتيك نتاعي اون جينيرال النساء اللي تشري المكياج عمرها ديزون من 16 حتى لكشي 50 مثلا. نجي نلقى مثلا
جو دي نابورت كوا، مرا ولا رجل ولا ما نعرفش عمره 102، هذاك يتسمى اوتلاير. يبدا كعبه برك اوتلاير تنجم بلوز ما تدخلش الدنيا بعضها، اما كيبدا فما مش برشا، فما نسبه صغيره، اما نسبه نتاع اوتلايرز تدخل الموديل نتاعي في حيط. علاش؟ على خاطر في الماشين ليرنينغ فما برشا كالكول نتاع مين، نتاع ماكس، نتاع افريج، والحاجات هذوك بتتاثر كي يبدا من 16 مثلا والا من 30 ان موين، السون معناها بالحق فما فرق كبير، والفرق هذاك اثرك في لي ريزولتا. اخك هما اوتلايرز. مثلا اللوجيستيك ريجريشن it is not so robust لل الاوتلايرز. باغ كونطخ الاس في ام it is robust، معناها يتحمل معناها يعطي ريزولتا باهيين حتى لو كان فما النومبر نتاع اوتلايرز. وبعد عندنا الهاندلز نون لينياريتي، معناها الفونكسيون ماتيماتيك نتاعو ماهيش جوست اون فونكسيون لينيير. فما زاده راندوم فورست، فما النايف بيس. دونك راندوم فورست هو فاست تريننج زاده. it handles categorical features معناها ما قلت لكم قبيله، مثلا ريد بلو حاجه. فما زاده في الكاتيجوريكال فيتشرز فما زوز حاجات، فما الاوردينال وفما النومينال. الاوردينال اللي هما يبداو منظمين، اتوا نشوفهم هذم في السيشن الجايه، توا نفهموهم بالباهي على خاطر نستحقوهم باش نعملوا بري بروسيسينغ نتاع الداتا. الاوردينال هما اللي يبداو بلوز او موان فيهم اوردر، كيما مثلا لا تاي نتاع لي تيشيرت، فما السمول، ميديوم، لارج، اكس لارج. وفما النومينال اللي هما ما عندهم حتى اوردر، كيما قلت لكم مثلا بون ريد بلو تنجم يكون فما اوردر نتاع هذوكم الار جي بي نتاعهم، اما مثلا الاسامي نتاع لي بيي ما حتى اوردر. واش كان انت بالحق تحب تو كري اوردر does not require feature scaling. شنو معناها الفيتشر سكيلينج؟ هو زاد باش نشوفوه السيشن الجايه. فيتشرز ما خلينا ناخذ عليه فكره. الفيتشر سكيلينج هو الفات اللي تعمل نورماليزاسيون للداتا نتاعك، للفيتشرز نتاعك. الفيتشرز كيما قلنا هما لي كولون اللي في الانبوت، لي كولون اللي في الانبوت يسمى فيتشرز، والكولون اللي هي في الاوتبوت تسمى ليبل. فيتشر سكيلينج نعملوها باش يبداو لي فالور نتاع الداتا نتاعي الكل بلوز او مون فرد انترفال. علاش؟ باش ما ياثروش على بعضهم، يعني باش كي نبريزونتي وحده اون فونكسيون دو الاخرى. مثلا اكزامبل هذا، باش كي نبريزونتي وحده اون فونكسيون دو الاخرى ما تغلبش وحده الاخرى، اخك هما في الحقيقه ما يتقارنوش. مثلا باش نعطيكم اكزامبل، مثلا الاج فيتشر وسوم الدار، البرايس نتاع دار ولا البرايس نتاع تران. البرايس تاع تران باش تلقاه في منعرفش 300 مليون 200 مليون. الاج باش تلقاه ماكس في 100 101 102. معناها باش تبريزونتيهم من بعضهم ماهمش الاج مش باش يظهر جمله قدام البرايس نتاع التران. اخك هو ما هو ça veut pas dire اللي البرايس is more important من الاج، جست معهمش في نفس السكيل. دونك هذاك علاش نعملوا لهم فيتشر سكيلينج باش نردوهم بلوز او موان في نفس الانترفال. باهي captures non-linearity and feature interaction. بالراندوم فورست نجمو نشوفو لي ريلاسيون انتر الفيتشرز interactions بيناتهم and it captures non-linearity. هما الكل كي تعمل لهم معناها البلوت نتاعهم، تعمل فيزواليزاسيون نتاعهم. فما النايف بايس اللي هو good for text classification and assumes independent variables، معناها ما يخدمش على لي variable dépendant entre eux. كل variable ياخوها كأنهي variable وحدها، معناها ماهيش مربوطة بالآخرين. فما regression predicting a continuous valued output. فما les exemples نتاع predicting house prices based on number of bedrooms and square footage. فما l'exemple نتاع predicti الويت نتاعك وقت اللي انت تعمل في ريجيم ولا دايت. فما برشا des exemples. والريجريشن باش يكون عندنا
عليها بارتي كبيرة على الآخر في السيسيون الجاية، دونك هذاك علاش باش نزيد نفسرها المرة الجاية، ترى مهمة على الآخر سامبلومون. الكلاسترينج هو automatic grouping of similar objects into sets وإلا clusters. هي فهمنا فيها. Example وقتاش نستعملوها في market segmentation to group customers into different market segments. هذه market segmentation. معناها كيبدا عندنا ان مارشي نقسموه لدي سيغمون كيما قلت لكم على حسب مثلا قداش هو يدخل فلوس، على حسب لي زانتيغي نتاعو، سا ديفير من ان بروبليم لان اوتر. والايدي جينيرال نتاع الكلاسترينغ هو اللي نعملو كلاسترز معناها كيما لي زونسومبل نتاع دي بوين. لي بوين دوكم يريبريزونتيو الداتا نتاعنا، نحطوهم في دي كلاسترز القراب لبعضهم باش كي تجي وحده باش كي تجي اونطري جديده نحسبوا لا ديستانس اونتر البوان جديد واللي سونتر نتاع الكلاسترز اللي عندنا والاقرب ليها نمشي لها. فما لي زالغوريثم اللي مستعملين برشا في الكلاسترينغ، فما الكيمينز، فما ال دي ا، زادا فما برشا اخرين. نتعداو الكولابوراتيف فلترينغ. اوكي الكولابوراتيف فلترينغ البرانسيب نتاعو هو fill in the missing entries of a user item association matrix. الابليكيشنز نتاعو عندنا product or movie recommendation. فما برشا دي الجوريثم، فما هذا alternating least squares. الايديا جينيرال نتاع الكولابوراتيف فلترينغ هو خلينا ناخذ اكزامبل باش تفهموا. هنا في الموفي ريكومنديشن عندنا يوزرز وعندنا موفيز. اليوزر هذا ترجع على الفيلم مثلا الاول عجبو عطاه معناها نوت 9/10، ترجع على هذاك عطاه مثلا 3، عطاه دي نوت ديفيرون. انت على حسب لي نوت نتاع اليوزر، لي نوت اللي عطاهم اليوزر للموفي نجم بريدكتي النوت اللي باش يعطيه اليوزر للموفي الجديد اللي هو بلوز او موان في نفس الجونغ نتاع اون بارتي من الموفيز. مثلا كان هو سيد ديما يعطي نوت عاليه للافلام اللي فيها برشا اكسيون، يعني بروبابلمون هو سيد يحب الاكسيون، يحب الموفيز اللي فيها اكسيون. وبيسكو يحب الموفيز اللي فيها اكسيون باش يجي موفي فيه اكسيون بروبابلمون باش يحبو. هذا هو البرانسيب اون جينيرال. معناها ريت لهنا اليوزرز الكل هذوما باش تلقاهم مثلا علي صالح ناجي الكلهم باش تلقاهم لنا، والموفيز هذوما اسميهم الكل. لهنا كي تاخو انت في اخر الماتريس هذه مثلا السوم تاع هذوما باش تعرف for user اي اون جينيرال for user هذا شنوما الريتنجز اللي عطاهم للموفيز. نجم بريدكشن كما قلنا الموفي الريتنج اللي باش يعطيهم للموفيز جدد. ولهنا كي تاخوها الفيرتيكال نجم تعرف بوغ فيلم الموفي واحد شنو الريتنجز اللي عطاوهم اليوزرز الكل بلوز او موان اون موين والا تتصرف كما تحب للموفي هذاك. اوكي نتعداو للريدكسيون دو ديمونسيون. البرانسيب نتاعها هي reducing the number of redundant features وإلا variables. البرانسيب هو كيف يبدا عندنا des variables features redondant نحيو الredondance. شنو معناها feature redondant؟ مثلا نعملو في معناها enquête على مثلا الريلاسيون انتر الخدامه والبوس نتاعهم في اون انتربريز. نجيو نسالوهم السؤال الاول اسكو نتوما ساتيسفي مثلا بالخدمه نتاعكم، بالخدمه مع البوس نتاعكم. بعد نسالوهم اسكو نتوما مثلا تعاركتوا مع البوس نتاعكم. بعد نسالوهم اسكو نتوما ديما متصالحين مع البوس نتاعكم. ريت هذوما الكل نجم الكلهم تعملهم اون ريدكسيون
في feature واحدة اللي هي la relation entre l'employé والemployeur simplement. علاش هذيا معناها تربحنا برشا حاجات على خاطر ما تنساوش اللي كل لون في الداتا سيت نتاعنا راهو دي ميليي دو دوني اللي هما في الماشين ليرنينغ. الماشين ليرنينغ راهم صحيح يحب لي دوني اما موش لدرجة مثلا 100,000 بون 100,000 نجم مش لدرجة مليون وإلا أكثر وإلا أقل شوية. معناها برشا دي دوني في الفارغ نقصد يعطيو في نفس الانفورماسيون. كونتر كي تجي مثلا فيتشر أخرى اسكو انت ساتيسفي بالسالير نتاعك هذيك مثلا تتحط وحدها خاطر elle ne représente pas la même idée. الابليكيشنز نتاع dimensionality reduction مثلا فما removing noise in images by selecting only important features. فما noise في images نحيوهم خاطر هما يعاودوا في نفس الانفورماسيون. ديجا ساعات تلقى تصويره فلو، كيفاش تبدا فلو؟ تلقى جنبات بريسك نفس البيكسل اللي تتعاود مرتين. ما الغدوندونس فما تتنحى هذيك زايده البيكسل هذيك. فما removing redundant features اللي حكيت عليهم اني قبيله. هذاك هو البرانسيب. algorithms هذا معروف على الاخر اللي هو principal component analysis. البي سي ا معروف. البي سي ا هذا يستعملوه برشا في الريدكسيون دو ديمونسيون. والنوع معناها الكلمه نتاع component منين جايه اللي هي الريزولتا. ريت قلنا من مثلا 3 features نخرجوا فيتشر واحده، الفيتشر اللي خرجت هذيك نسميوها component. باش لازم نفسروا الريدكسيون دو ديمونسيون. عندنا اون داتا اللي هي داتا نتاع اسكو نعطيو قرض الفلان والا لا. عندنا name age salary previous هذه معناها عطيناه قبل ولا لا، situation معرس والا مش معرس، و decision اسكو نعطيوه ولا نعطيوه زيرو لا. باهي لهنا كنجمو نحاو فيها شويه. هذوما الفيتشر 1 2 3 4 5 الفيتشر هذوما ما قلتها تو ce sont des features. هذوما الفيتشرز وهذا هو الليبل. ما واضح علاش خاطر احنا البوت نتاعنا نبريدكتيو ديسيزيون اسكو نعطيو الانسان هذا قرض والا لا. ماهوش ما يستحقش قرضه، ينجم ما نعرفش يقلب البنك والا ماهوش ما يستحقش قرض وكهو. لهنا كي باش نعملو dimensionality reduction اكزامبل بالبي سي ا تولي عندنا مثلا ديمونسيون 1 ديمونسيون 2 هكا. معناها مثلا نايم نورمالمون نحيوه جينيرالمون نايم ما نستعملوهوش. مثلا ما نعرفش يعملوا اون كومبينيزون انتر salary وال previous situation وال age. مثلا باش نطلعوا ديمونسيون ا ديمونسيون 2. قولي انت علاش اباري قلت لكم اللي باش نقصوا داتا على رواح علاش مازلت مانيش كونفانكو؟ على خاطر ديما احنا نستعملوا الحاجات هذوما باش نعملوا اون فيزواليزاسيون دي دوني. باش نشوف سيشن زي يجاوب باش نشوف الفيزواليزاسيون تاع لي دوني. باش نعملوا بلوت باش نحطوا مثلا لهنا على لاكس دي زيكس ديمونسيون 1 لاكس دي زيكغيك ديمونسيون 2 ولهنا باش يكونوا لي بوين. لهنا مثلا هاكم تشوفوا في لي بوين فيغ اللي هما وي اعطيهم، لي بوين روج اللي هما لا ما يستحقش. une fois بلوتيناهم بالطريقه هذه بيان سور كان باش نخدموا بالطريقه القديمه باش تلقاو ان روبير زاد ما في برشا دي ديمونسيون ناقلينها في الجبر. une fois عملنا البلوت هذه نجمو نستعملوها في برشا حاجات اخرين. examples نتاع دي بلوت اما هذا اللي هو الاس في ام. الاس في ام شنو يعمل؟ هو الفيكتور ماشين يحط مثلا الخضر على جنب اللي هما وي اعطيه قرض، الحمر الاخرين على جنب، يعمل بيناتهم اون فونكسيون اللي هنا اون فونكسيون انفي نورمالمون، يعمل بيناتهم اون فونكسيون. اون فوا جي ان بوين جديد يشوف كانوا جاي تحت البلان هذايا يحطوا مع الخضر، كانوا جاي فوقه يحطوا مع الحمر وما نعطيوش قرض. هذا البرانسيب نتاع الاس في ام. ثم مثلا
كاين nearest neighbors اللي حكينا عليه قبيل اللي هو الكانان. كما قلت لكم يكونوا عندنا هذوما باغ ديفو الخضر والأحمر، يجي ان بوان جديد يحسب الديمونسيون نوتخ البوان هذوما، يلقى اللي هو أقرب للي بوان هذوما يحطو أخضر. هذا البرانسيب نتاع الكانان. نجمو نمشيو ما أكثر، ومن الديمونسيون من 2 dimensions نعملو dimension وحدة اللي نسميوها سكور. au fin du compte راهو الريلاسيون اللي تربط مثلا سكور بين dimension 1 و dimension 2 هي c'est une relation mathématique. معناها مثلا لهنا باش تلقى لهنا x1 ماهيش نفسها هذه، راه باش تلقى x1 égale alpha 1 fois x1 fois نسميوها مثلا هذه z1 égale alpha 1 fois x1 plus alpha 2 fois y1 مثلا fonction mathématique والا حاجه لينيير اللي تربطها. هذه تساعدنا وقت اللي نحبوا نشوفوا لهنا مثلا حطينا اون فوا عملنا الديمونسيون دو ريدكسيون دو ديمونسيون مره اخرى نجم نحط لي بوين نتاعنا هكا ونربطوا بينات لي بوين بهذه نورمالمون اون فونكسيون كي سابيل سيغمويد افيني سيغمويد تسمى. اون فوا ربطنا بيناتها كي يجي ان بوين جديد مثلا لنا نعرفوا اللي هو ناخذوا المينا نعرفوا اللي هو لهنا ولا لهنا، نعرفوا اللي هو نعطيوه قرض ولا ما نعطيوهش قرض. هذه الإيدي اون جينيرال. جو سي اللي ملو تنجم ما تهضمش في ساعة ما راهي ماهيش صعيبة، جوست نبريزونتيو السكور نتاعنا لنا مثلا x1 و x2 مثلا x1 و x2 لهنا باش تلقاهم والx3 والاخرين باش تلقاهم لهنا. هي المين هكا حطينا المين في الوسط ونقارنوا بيناتهم. كان تحت البون اللي هو يتعدى من المين من الافريج ربي يجي من مع هذوما سينو يجي مع الاخرين. دونك اسكو عندكم كيستيون ولا لا؟ لازمني نوقف باش نشوف اسكو عندكم. نو اوكي we can go back. حتى لازمني جو فيريفي اللي ما عندكمش دي كيستيون، سينو كان عندكم كيستيون ونفوتها ما نجمش من بعد نرجعوا تفهموا بالباهي معناها. لهنا شنو نفهموا من اللي شفناه بلوز او موان توا؟ نفهموا اللي a problem can be solved through multiple machine learning models. ما قلنا في نفس البروبليم تلقى برشا models و machine learning is problem independent. البروبريتي هذه فوندامونتال في الماشين ليرنينغ. شنو معناها؟ معناها اون فوا كتبت انت مثلا كتبت كود باش نعمل كلاسيفيكاسيون كات اي دو كات والا مش كات، نجم نفس الكود جوست الداتا تتبدل، الداتا سيت نتاعك دونطري تتبدل وهي دو معناها البوت نتاعها باش تكلاسيفي دوغ والا مش دوغ، وتعديها على الموديل نتاعك. الموديل نتاعك يحسب معناها يعمل لي ريلاسيون بين الانبوت والاوتبوت، يقول لك اسكو سي ان شيان ولا لا. معناها ماشين ليرنينغ ماهوش بروبليم ديبندنت، معناها مش كل معناها مش كل بروبليم معناها الكود اللي كتبته انت نجم تستعملوا في برشا دي بروبليم، نجم سون بروبليم زاد. اهم هذوما دي ماشين ليرنينغ مودلز، فما الاس في ام اللي ريناه، فما الكانان، وفما لوغاريتميك ريغريشن. اوكي نتعداو الحاجه اخرى اللي هي الميتريكس تو ايفالويت ماشين ليرنينغ الجوريثم. شنو معناها؟ معناها باهي اني توا عندي ما نعرفش 5 موديل، كيفاش باش نختار الموديل اللي هو انسب ليا؟ دونك كي نقول لك هكا تقول لي شنو معناها كلمه انسب ليا؟ انسب للبروبليم هذا. انسب باللغه نتاع الماشين ليرنينغ هي المور اكوريت. دونك توا لازمنا نشوفوا شنو الميتريكس لي ميتريك ان فرونسي نتاع الاكوريسي نتاع ان موديل نتاع ان الغوريثم ولا موديل. أول metric اللي هي classification accuracy. Classification accuracy is what we usually mean
when we use the term accuracy. خاطر احنا en general نقولوا شنو هي accuracy نتاع الموديل نتاعك ولا الالغوريثم نتاعك. It is the ratio of number of correct predictions to the total number of input samples. شنو معناها؟ معناها number of correct simplement هو الكوسيون نتاع number of correct predictions على total number of corrections made. معناها انت مثلا كان عندك مثلا predicted 10 نقولوا 100 entrée 100 output predicted له الاوتبوت 100 input predicted له الاوتبوت نتاعو. مثلا 80% هذوكا صحاح، البريدكشن نتاعها صحيحه، الاكيرسي نتاعك هي 80 على 100 اللي هي 0.8. اسهل واحده هذه ديك ديما نستعملوها. Classification accuracy is great but gives us the false sense of achieving high accuracy. علاش؟ It works well only if there are equal numbers of samples belonging to each class. علاش؟ على خاطر مثلا انت في الكام تاع فما مثلا apples bananas وفما الخوخ وحاجات اخرين برشا حاجات حسيلو. انت ما عندكش بلوز او موان نفس نومبر نتاع السامبلز تو each class. معناها ما عندكش مثلا 50 بنانة و50 ابل و50 خوخة 50 مشماشة وتحسب الكل واحدة فيهم تحسب الاكيرسي اون جينيرال. نجم تكون الاكيرسي نتاعك عالية ما ماهيش صحيحة، خاطر نجم يكون انت الاكيرسي نتاعك عالية على الاخر في البنان والابل وماهيش عالية في الاخرين. وكيف يبدا النومبر نتاع البنان والابلز في الداتا نتاعك اكثر ما تفيقش بها. مثلا كان انت عندك يا سيدي 80 على 100 80 ستار يبريدكتي على البنان، ينجم هو الموديل نتاعك يبريدكتي باهي على الاخر في البنان ديما يجي فيه صحيح. كونتر الابلز يجي في ريزولتا غلط على الاخر. انت كي باش تشوف الاكيرسي باش تقول 80 هاو مريقل على الاخر، هذا معناه وصلت الاكيرسي عاليه ولا 90 ولا وات ايفر. اما هو في الحقيقه اكوريت على حاجه برك. دونك لازم vous mettez en considération اللي لازم يكون عندنا plus ou moins equal numbers of samples سامحوني belonging to each class. معناها كل كلاس عندها plus ou moins نفس النومبر نتاع لي زونطري باش يعطيني اكورسي بالحق مثل الكلاسز الكل اللي عندي. اوكي به نتعداو الكونفيوجن ماتريكس. هذه ماتريس معروفه على الاخر، مهمه على الاخر. الماتريس هذه نفسرها لكم بولتو. ناخذ اكزامبل مثلا نرجع ليكزامبل نتاع قبيله. اسكو نعطي قرض للبيرسون فلان هكا ولا معناها اي ولا لا؟ نو اتس نو معناها زيرو بلغتنا احنا ولا بلغه الكمبيوتر. يس معناها به هذه الكونفيوجن ماتريك تطلع لك والا تعمل تشوفها بعد ما ديجا عملت البريدكسيون تاع الحاجات اللي عندك. دونك لهنا مثلا يقول لك اللي عندك سور هذه actual وهذه predicted. هو predict 50 no على actual no. par contre predict 5 no على actual yes. شنو معناها؟ معناها لهنا مثلا قال السيد هذا ما نعطيوش قرض وهو بالحق ما يستحقش قرض 50 مرة. par contre قال ما نعطيوش قرض وهو يستحق قرض 5 مرات. مثلا لهنا الحكاية ماهيش جراف على خاطر لو فات اللي ما تعطيش قرض العبد وهو يستحق plus ou moins ماهيش جراف. معناها دو بوين دو فيو بانك مش دو بوين دو فيو كليون بيان سور. par contre لهنا قال لك اعطي قرض ل10 من الناس وهما ما يستحقوش قرض، وقال لك اعطي قرض ل100 عبد وهما يستحقوا قرض. لهنا بلوز او موان
plus ou moins الريزولتا اكسبتابل. اخته الحقيقة في حكاية البنك لا، نورمالمون العشرة هذيا تزيد تنقص، نورمالمون مثلا 2 على 165 انتري، زوز جبتهم زوز معناها هما ما يستحقوش وعطيتهم، على خاطر لهنا راهو تقغاف على الاخر اللي تعطي مثلا طفل العبد ما يستحقش فلوس. كونتخ مثلا في اكزومبل نتاع ديتيكسيون دو مالادي سي غراف على الاخر انك تقول العبد اللي هو مريض وهو ماهوش مريض، على خاطر بيان سور سيرتو مرض خايب ولا حاجه، شوف انت التحاليل باش يدخل يعملهم، شوف انت الفرستراسيون ما باش دي ديغا. معناها في الاكزومبل نتاع العبد المريض predicted yes و actual no، predicted yes هو actually no، ياسر معناها عندها قيمة على الآخر بطريقة غير عادية. دونك إذا ما فسرتهم بالضبط true positive معناها the cases in which you predicted yes and the actual output is yes. true negative معناها هذه تسمى لحظة فما true positive predicted yes and it is yes، إذا هي true positive predicted no، إذا هي true negative معناها it's negative and it's true. فما الفولس positive فما الفولس negative bien sûr. The accuracy for the matrix can be calculated by taking average of the values lying across the main diagonal. به شو معناها؟ معناها الأكورسي تاخد true positive plus false negative sur total numbers of samples. معناها هنا مثلا true positive donc 100 plus 50 على 165. معناها تاخد بلوز او اللي يبداو كيما تشوفوهم نفس السيني في المات نو نو يس يس باش تحسب الاكورسي. that's the accuracy. وفما برشا ماتريكس اخرين، فما زاد اللوغاريتم كلاس معروف على الاخر نجمو تشوفوه، فما برشا اخرين. اسكو لهنا سي بون ومنا مريقلة تفهموا في كل شيء؟ اوكي تفهموا بارفي كملوا. باهي باش نجيو البلوز او موان الكوتي كود وكوتي براتيك اون جينيرال، شنو هما الستيبس اللي نعملوهم في ماشين ليرنينغ. اول حكايه عندنا داتا كولكشن، لازم تعمل اون كوليكسيون دو داتا. بيان سور انت كي تبدا باش تخدم وكل مش في تجيك داتا حاضره، لازم تمشي تلوش على جوجل على الداتا اللي عندك في الانتربريز نتاعك، ما برشا دي سورس نتاع كوليكسيون دو داتا. تعمل داتا بريباريشن ولا داتا بري بروسيس اللي هي باش نشوفوها غدوه ان شاء الله بالباهي. معناها الداتا نتاعك اكيد ماهيش باش تجيك في فورما بارفي، لازم تخدم عليها، لازم تنظفها باش نشوفوها بالضبط غدوه بالباهي، مش غدا السيونس الجاي. 3 choose a model من الموديلات اللي شفناهم قبيله. train the model على الداتا اللي عندك. evaluate the model. evaluate كيفاش نيفالوي الموديل نتاعنا بالprediction. فما داتا نتاع prediction كان جابها صحيح كان جابها غلط ونحسبوا الاكورسي نتاعنا. 6 parameter tuning معناها une fois ترينيت على موديل تنجم تعاود ترجع لتاب 4 تريني على موديل اخر وتحسب قداش عندك accuracy. البارامتر تيونينغ على خاطر فما دي algorithmes دي بارامتر كيما هذاك الكائنان اللي ريناه، فما البارامتر كا لازم تختاروا. 7 عندنا make prediction. معناها من فوق اخترت الموديل نتاعك you predict in general، معناها ما تعرفش اسكو صحيح ولا لا بلوز او معناها على input جديدة. دونك هذا هو en général البروسيسوس اللي عندنا في الماشين ليرنينغ. الانبوت اللي هي الداتا، feature extraction اللي يعملها data scientist، الكلاسيفيكيشن ولا اي بوت نحبوا نوصلوا له، هذا اكزامبل الكلاسيفيكيشن اللي يعملوا الموديل نتاعنا. ومن بعد الاوتبوت اللي هو yes or no، الكاتيجوري والا اي اوتبوت عشنا بيه، والا لي ريلاسيون انتر
الداتا الفيتشرز اللي عندك الاوتبوت اللي حاجتنا بيه. باهي وقتها باش نتعداو لي زابليكاسيون جينيرال نتاع ال AI en général والماشين ليرنينغ والديب ليرنينغ هذوما زادا فيهم برشا ديب ليرنينغ. أكيد الكلكم تعرفوا صافيا اللي هي أول روبو يحكي بلوز أو موان وعنده ملامح هكا متاع إنسان وكل هذيك معمولة بالAI بيان سور. ثم بلوز أو موان الكلهم ديب ليرنينغ أما بلوس كو ديب ليرنينغ هو ديجا في وسط الماشين ليرنينغ يتسمى ماشين ليرنينغ أون جينيرال ويتسمى AI أون جينيرال أكثر معناها. هذيا تسلا إلا أون جينيرال الكرهبة اللي تسوق في روحها وحدها من غير أن شوفور. فما زادا هذيك متاع اللي معها بارتي بالغناية وهي تقولك شنو هي الغناية متاعك. فما الروبوتس اللي هما موجودين في أمازون اللي يعملوا ستيكاج وبرشا حاجات أخرين. فما جوجل ترانسليت اللي هو يعتمد على الديب ليرنينغ باغ إكسلانس. فما برشا AI والماشين ليرنينغ والديب ليرنينغ تنجم تلقاهم في أي دومين، في الأغريكولتور، في الميديسين، في أي دومين تخيلوا في مخك توا ولا ينجم يدخل بقوة ويعطي دي ريزولتا ياسر طيارة. حاجة واو. دونك توا باش نعملو اكزرسيس صغير this time. l'exercice هذا باش نشوفو فيه اون جينيرال شنو لازم نعملو في الماشين ليرنينغ. ماناش باش نركزو فريمون على لي ديتاي دو كود على خاطر مازلنا باش نشوفوهم في لي سيسيون اللي قدام في السيشنز في السيشن في السيشنز اللي قدام باش تفهموا بلوز موان اكثر الكود اللي مكتوب. اوكي دونك خلينا نشوفوه مع بعضنا. به أي عبد ما يعرفش الشيء هذا نورمال. به هذا يسمى جوجل كولاب. جوجل كولاب هو انفيرونمون عطيتو جوجل نجم تعمل فيه اكزيكيوشن نتاع الكود نتاعك في الماشين ليرنينغ في الديب ليرنينغ في الاي اون جينيرال. هنا بايثون ما نتصور ما برشا اخرين ما نعرفش الحقيقه نستعمل بايثون. c'est gratuit bien sûr c'est limité dans le temps. ما بهالي عندك الحق في 12 heures consécutives ولا حاجة من هكا وعندك الحق في ميموار معينة على خاطر معناها سي بارتاجي ما بينات برشا عباد على العالم. الحاجة ياسر أسرع من البيسي متاعك وأخف ما تضرلكش البيسي متاعك سورتو في الديب ليرنينغ أكثر برشا الشارج على البيسي والبيسي ما ينجمش يعملها. الماشين ليرنينغ بلوز موان تنجم تخدمها على البيسي متاعك تصب بايثون وتخدم على جوبيتر ولا حاجة كيما جوبيتر. أما في الديب ليرنينغ لا. دونك البرانسيب هنا باش نعمل اكزيكوشن تاع الكود اللي كتبته. لهنا امبورتيت الداتا سيت متاعي اسمها مالوير داتا. هنا باش نعملو مالوير ديتكشن. نورمالمون نعرفو كلنا مالوير شنو هو محصلو معناها المالوير اللي يجيك بالبيسي كيما الفيروس ولا اي مالوير اون جينيرال. باهي دونك باش نعملو تو اكزيكوتي وباش نحكيو على بلوز موان الكود اللي موجود لهنا. دونك أول حكاية باش نعملو un peu de data pre-processing. لهنا فما imports ما تغزرولهمش توا نفسروهم بالباهي كي نقراو للليبراري. باش نعملو read متاع CSV متاعنا read متاع الداتا متاعنا اللي اسمها malware data. لهنا هذا separator في الداتا متاعك. لهنا حبيت نفيش شنو عندي في الداتا الهيد متاعها. الهيد هو نورمالمون 5 لين الأولانيين نجم تعمل 20 نجم تعمل أكثر. عندي هذا من الكل نجم نشوفوهم بلوز موان مثلا ماشين name MD5 size of حاجة وبكات نجم تعرف بالضبط قداش عندك من كولون قداش عندك من features وكل بالداتا بون شيب. قالك عندك أكثر 138,000 ليني وشوية
و57 features معناها نحي منهم الليبل متاعك نورمالمون باش تلقى 56 باهي لهنا الفيتشرز متاعي الليبل متاعي باردون هو اسمه legitimate معناها اسكو المالوير هذا legitimate والا لا حبينا نعرفوا شنو هما لي فالور اللي فما في الليبل متاع لي فالور اللي نجم ياخوهم من الليبل متاعنا قالك الليبل متاعك اللي هو legitimate point unique مع الunique variables نتاعو هما 1 و 0 واضح يا legitimate والا لا yes or no حبينا لهنا نشوفوا اسكو عندنا missing values خاطر سي تري فريكون نشوفوا في الداتا بريبروسيس اللي تكون عندك missing values ما عناش كلهم ريجل كلهم أصفار ما عناش missing values جملة لاباس لهنا عملت دي سامبور وعملت بلوتيت قداش عندي من ليني ولا من رو legitimate وقداش عندي من رو ماهيش legitimate لقيت اللي عندي قرابة 100,000 اللي هم ماهمش legitimate وعندي في 40,000 اللي هما legitimate باهي دونك عنا توا داتا إذا عملنا داتا عملنا دروب متاع النيم ومتاع الام دي 5 على خاطر اون جينيرال النيم ما نخليوهوش ليدونتيتي نورمالمون تنحى وما مثلا اسمك علي ولا اسمك ناجة ولا اسمك اي اسم ما يهمنيش اون جينيرال كيف لهنا ريفيرونس ولا حاجه ما تهمنيش وما تعطيني حتى بلوس دونك عملنا لها جوست دروب معناها طيرناها عاودنا شفنا الشيء تأكدنا اللي دروباو زوز كنت تفكروا كنا 57 ولا 55 لهنا عملنا حطينا الفيتشرز وحدهم عملنا allocation تاع الفيتشرز وحدهم والليبل وحده اللي هو الأخراني بكل النيميرو 54 افيشينا هاكا الفيتشرز متاعنا وهاكا الليبلز متاعنا ليبل واحد ورا هذه الان ريتو سي معناها هذه اللينيا كولونا برك وهما دي ليني متاع نفس الكولون معناها عندنا ليبل برك ياخو مرة 1 مرة 0 مرة هيك هو معناها عملنا ان بوتي متاع نورماليزاسيون تاع نشوفوه المرة الجاية وبعد هاداكشي عملنا التريننج كيفاش عملنا التريننج امبورتينا حاجة تقسم لنا الداتا متاعنا قلنا الداتا اللي عندنا دونطخي الكل قسمناها الفيتشرز بيان سور هاكا تشوفوا الفيتشرز قسمناهم train features test features train labels و test labels عطيناه الفيتشرز وعطيناه الليبلز قلنا له نحب 0.2 معناها 20% من الداتا متاعي تقعد لي للتيست والباقي الكل يتريني عليه كيف الليبلز 20% من الداتا متاعي باش تقعد للتيست ليبلز وال80% الآخرين باش يقعدوا للترين برتينا لوجيستيك ريجريشن وإذا كلاسيفاير آخر منحبش نعطي برشا ديتاي الكل نشوفوهم على خاطر الكل وعملنا البوان فيت خدينا هذا معناها خدينا انستانس من اللوجيستيك ريجريشن وعملنا الفيت متاعها الفيت معناها باش يراني اوكي عملنا الفيت رانا امور مليقه عطيناه ترين فيتشرز والترين ليبلز ومن بعد توا قلنا له بريدكتي على التيست فيتشرز دونك هذوما البريدكتد ليبلز معناها بريدكتا من التيست فيتشرز دي ليبلز اللي هما هذوما انا عملنا لهم افيشاج من بعد كيفاش حسبنا الاكورسي حسبناها كي قارنا التيست ليبلز والبريدكتد ليبلز معناها الليبلز الحقيقيين الكونكريت والبريدكتد اوكي الاكورسي نتاعنا طلعت تبارك الله عليها عرفتنا عاليه 0.97 تم عاليه على الاخر لونا به هذيك جوست افيشيت الاسم لهنا حبيت نوريكم الكونفيشن ماتريكس اللي حكينا عليها قبيله جوست لهنا فما البريدكتد ليبلز هذوما عملنا ان معناها
لي جونط نتاع الشمع متاعنا، وعطيناه الكونفيوجن ماتريكس اللي صنعناها، قلنا له افيشي لي هذه السي ام اللي هي confusion matrix اللي هي خذات التيست والبريدكتد ليبلز باش تقارن بيناتهم باش تفيشي لي الحاجة المزيانة هذه اللي هي جرين هاي. دونك لقينا اللي 19164 هذوما نورمالمون كيما قلنا قبيلة اللي هما supposé two labels هذوما في الحقيقة هي thread it's a thread وهو ديتكتاه thread par contre 254 it's a thread أما هو ديتكتاه safe كيف لهنا 456 safe input ديتكتاه هو thread 7736 ديتكتاهم سيف هما سيف تراو في لي ريزولتا باهيين على خاطر سي اوتوماتيك على خاطر الاكيرسي باهي هذاك علاش لي ريزولتا باهيين يقعدوا باهيين دون لو سونس او انت معناها ما يقلقكش انه يكون عندك مثلا 254 انبوت هي ثريد ديتكتاها سيف انت قلقك تولي تنجم تبدل الموديل نتاعك تراني على موديل اخر تراني بارامتر اخرين باش توصل للحاجه اللي تحب تنقصها والا تشيع على الحاجه اللي تحب تشيعها مثلا لهنا تحب تشيع على الاخر في النومبر هذا تبدل الموديل نتاعك وتجرب على روحك and that's it simplement الاكيد اللي اني ما وريتش لي ديتاي دو كود الكل على خاطر كلهم باش نراوهم في السيانس الجايه نراوهم بالباهي وباش تفهموهم الإيدي لازم تفهموها لازم تفهموا على الآخر الحاجات الفوندامنتال نتاع الماشين ليرنينغ على خاطر سينو صدقني ما تنجمش تعمل حاجة مزيانة وحاجة اوبتيميزي كان ماكش فاهم شنو اللي يصير وخدمنا فهمنا بالضبط شنو اللي يصير كيفاش نعملو فيت كيفاش نبريدكتيو كيفاش نعملو الاكيرسي كي نقارنو بين الكونكريت prediction والحاجة اللي predictها هو that's it yes that's it normalement c'est bon كملت سيانس اليوم كان عندكم أي سؤال تنجموا تبعثولي على الميل بيان سور سينو توا باش نقعد نجاوب على لي كيستيون نتاعك الكل اللي عنده كيستيون ينجم يبوزيها معناها غير ما يحشم simplement that's it نشوف الآخرين منها دونك ميرسي هادي على حكيتو اليوم مع الماشين ليرنينغ انتروداكسيون كانت تحفونه باهيه يعيشك مغربية وإن شاء الله في لي سيونس الآخرين نزيدو نتعرفوا أكثر على الدومين هذايا ودونك إن شاء الله كي يبدا عندهم دي كيستيون يبعثوا لك على الإيميل نتاعك ويسألوا زاده في لي سيونس الجايين. اي اكزاكتومون أي يا جماعة الشين يوتيوب نتاعنا باش تلقاو فيها اللايف نتاع الليلة واللايف نتاع الجمعة اللي فاتت بتاع اليو اي يو اكس و that's it جست باش نقول لكم اللي السيونس الجايه باش تكون نورمالمون باش نحكيو على الريغريشن بالباهي على الاخر وباش نحكيو على كيفاش نعملو داتا بري بروسيسينغ وكيفاش باش نعملو الفيزواليزاسيون نتاع الداتا والسيونس اللي بعدها اللي هي الاخرانيه باش تكون على لي ليبراري معناها ريت الامبورتس اللي عملناهم الكل واللي استعملناهم باش نفهمو شنو هما باش تفرقوا بين لي ليبراري الكل انهم نتاع الفيزواليزاسيون انهم نتاع الامبور نتاع الداتا كل ليبراري نستعملوها في وقت معين وباش تفهموا نصور اكثر الكود
اوكا ان شاء الله استنفعتوا الليلة اوكا أنا استنفعنا. كان عندكم طبعا تنجموا تسألوني ولا تسألوا أرسلان وهي تبعث لي ولا عايشك. ميرسي هابي جود عايشك نايت. ميرسي عايشك. يخليك توا تصبح خير. إن شاء الله السيونس الجاية نزيدو نتعرفوا أكثر على الدومين هذايا. إن شاء الله شو عايشك إن شاء الله. سلامة. هيك باي باي.